Salam alaikum, ومرحبا بكم في هذه الفيديو. اليوم غنطرقوا البريباراسيون كونسيرنون لا بريباراسيون دو كونكور ميديسين فارماسي اي دونتير. يعني غيكون واحد ليكزامان ناسيونال بالنسبه لهاد لي 3 بو كونسيدير كوم سورت فيليير. سيدي كونسيرنون لا بريباراسيون غنبداوها ان شاء الله ابخي لو راتراباج. الناس ديال الراتراباج غيدوزو غدا ان شاء الله، يكون عندهم لو بروميي جور، عندهم 3 جور. D'accord. Une fois qu'ils auront fini, غنبداو حنا لا بريباراسيون ديالنا، وخاصكم تعرفوا بانكم ديجا عندكم دي نوسيون. بقاو لكم غير 3 كور اللي خاصكم تفهموهم، ماشي شي حاجه صعيبه دغيا غتكابطيوها، اللي هي لا جينيتيك هيومان، جينيتيك بوبولاسيون، اي فينالمون لا جيني جينيتيك بالنسبه لصحاب بي سي. بالنسبه لسيونس مات اي اس في تي ديجا اونطامو هادشي اونتي، يعني ما عندهمش مشكل، غير خاصنا نتعمقوا في شي حوايج. سيونس مات ما قراوش هاد لا جيني جينيتيك حتى هي غنعاودوها. بالنسبه للاوبسيون انترناسيونال بالنسبه للاغاب، حاولنا ما نقدرش كندير حيت يلا تكون عندنا يلا يقدنا الوقت صافي. غنديروا او موان يعني 2 لايف او بيان ان لايف بار جور، وغنخدموا فيه غير لي زيكزارسيس. يعني هذوك لي زيكزامان اللي قدام غنولوا كل، يعني حيت هما لا بلوبار دي كار سو سون دي كيو سي ام. هذوك لي كيو سي ام كل افيرماسيون بيان كل هذوك لي شوا اون فا لي زيكسبليك، خاصنا نفهموهم علاش عطاو هذوك لي شوا. خاصكم تعرفوا واحد لانفورماسيون ان لي كيسيون ا مولتيبل شوا بالنسبه لي كونكور كيكونوا فيهم بزاف لي بياج. كيفاش لي بياج؟ ان كتلقى 4 لي زافيرماسيون وراه كاملين تقريبا كيكونوا صحاح، كيكونوا قراب شويه في لي ريبونس، ولكن البروف باغي وحده اللي كتكون هذيك بيان كلاريفيي بيان، يعني هو لا جوست افيرماسيون، هذيك هي اللي كيكون كيقلب عليها. داكشي علاش غتلقاو دي بروبليم. يعني الا كنتي فاهمكو غير سطحيا ولا خايط غير واحد ريزومي وصافي كتحط راسك يعني غتواكب هذاك الامتحان، هذاك ما يمكنش. انا كنقولها لكم سخت كونساي، يعني الناس دابا اللي مريحين اشاك فوا غير دير بتيت ريفيزيون باش يلاه تكابطي هذوك لي كور اللي ديجا دوزتيهم، وعرف راسك انك ما ضربش التماره. خاصك تعرف لا ديوغ. اول حاجه باش نونطامي معكم لي ديتاي ديال الكونكور دابخي لو كادر ريفيرونسيال، انه غيكون فيه 45 مينوت بالنسبه لكل كومبوزيسيون او بيان كل اليمون اللي كيتمثل في اس في تي. يعني غتقراو غير لا بارتي ديال لا بيولوجي، يعني ما عندكمش لا جيولوجي ولا بوليسيون، داكشي ما كاينش. نو عطاكم داكشي اللي غتبريباريو ليه. فيزيك مات شيمي حتى هي عند كل وحده 45 مينوت، سي كلير. دونك انا غندوي غير على الاس في تي. دونك اش عاطينكم في الاول في لو ديبي ديال لو كادر، كتبان لكم ان كاين واحد 20 كيسيون، عندكم 20 كيسيون اللي خاصكم تجاوبوا عليها، وكل وحده خاصك تعطيني ان سول شوا. يعني كاين ان سول شوا. غير واحد بتي كونساي انك ديما قرا لا كيسيون، واش كتبين لك كوش لا فوس ريبونس او بيان لا جوست ريبونس، داكور، او بيان لا ريبونس كي هي جوست، سي كلير. حيت بارفو كيقول لك فوس ريبونس وانت كتبقى تكوشي غير لي جوست، وفي الاخر كيمشي الكونكور كامل. ديما قرا لا كيسيون باش تعرف شنو طالبين منك. هذا هما لي بياج اللي كيتحطوا في لي كيو سي ام. ما كيقراوش الناس لا كيسيون، ما كيعرفوش واش غيكوشيو على لا فوس ريبونس او بيان يعني لا ريبونس كي هي فري، سي كلير. هذا دان بروميير بوين. Deuxième chose, les 20 questions d'après le cadre référentiel, ils sont subdivisés en 2 niveaux. Premier niveau, l'évaluation des connaissances. Il y a des questions qui sont directes. Qui disent que l'ADN est constitué de, ok, avec les propositions. C'est constitué d'un groupe phosphate, groupe monophosphate, par exemple ribose, et par exemple qui est avec base azotée, ou bien qui dit que c'est un acide désoxyribonucléique, ou bien c'est un ribonucléique, des sortes. C'est clair qu'il y a بزاف les propositions. Donc هذيك الاولى يعني كتكوشي ديريكت على الجواب، يعني ما كتلقاش خاصك غير تفكر تعرف لا ريبونس كتكوشي. بالنسبه للبارتي الثانيه ولكن هادو كيكونوا يعني ميلونجي. كيعطيك مثلا واحد باغ اكزومبل لوا ستاتيستيك، كيعطيك واحد الكروازمون كيعطيك 4 لي بروبوزيسيون او بيان 4 لي زافيرماسيون. خاصك دير ديك الساعه خاصك تهز البرويون وتبدا دير سورت دو ريزونمون سيونتيفيك، كتبدا تخرج باش تعرف لا ريبونس كيف دايره، ماشي كتخرجها غير من راسك هكاك انك حفظتي الكور ومشيتي كتعطي هذيك لا ريبونس. سي دو نيمبورط كوا.
C'est clair? Donc, c'est le raisonnement scientifique. Il y a une subdivision. Parfois, il y a les étapes de la traduction. Les étapes de la traduction qui sont l'initiation, l'élongation, la terminaison. هذوك les notions كي بحال غير sorte d'apprentissage. ماشي ضروري تقدر تفهمهم وتاناليزيهم يعني تعطيهم تكسبريميهم بتا بروبر يعني مانيير ولكن المهم سي تو سورت ابرونتي يعني كتحفظها. بالنسبه للكيسيون ديال ريزونمون بحال مثلا لا جينيتيك هيومان او بيان مثلا سي با جينيتيك دو بوبولاسيون فيها الكالكول لي لوا ستاتيستيك بحال هاد لي سورت هادو فيهم un petit peu de sorte de يعني pratique خاصك تخرج سي كلير. دونك هادشي اللي كاين كونسيرنون لا اس في تي. دونك دابا نجيو اونطاميو لي بارتي اللي عندكم كل وحده كيفاش نخدموها. عندك لا نوسيون اي ليكسبرسيون دانفورماسيون جينيتيك خاصك تعرف لا ستركتور ديال لا دي ان لاريان خاصك تعرف لو سيكل سيلولير الميتوز الميوز لا ديفيرونس اونتر سيلول انيمال فيجيتال. دونك لي سورت دو شوز ديجا قريتوهم وغنعاودو نديرو لهم بتيت ريكابيتول وغنزيدو عليهم سورت دانفورماسيون سوبليمونتير اللي يقدروا يعاونوكم في الكونكور سي كلير. Concernant la notion, donc lorsqu'on parle de la notion, les étapes. يعني مثلا قلنا في l'ADN قرينا la réplication avec les fourches les fragments d'Okazaki وداك الشيء خاصك تعرفو en détail. Les enzymes qui interviennent au cours de la réplication خاصك تعرفهم. خاصك تعرف كيفاش عرفنا هذاك l'ADN يعني هذاك les expériences ديال Griffith, Avery, Taylor, ainsi de suite. Mais c'est sans stade, ainsi de suite. C'est clair? Donc هادو خاصك تكون مكابطيهم من الاخر. Donc, composition, les structures, les bases azotées, les nucléotides, les nucléosides, avec la différence en bref. L'expression d'information génétique, هو كيفاش كتوقع l'expression يعني كيفاش كنترجموا لا دي ان en ARN messager ومن بعد l'ARN messager كنمشيو لا traduction باش نصايبوا هذوك لا séquence des acides aminés ou bien la séquence peptidique باش تعطينا des protéines spécifiques qui vont exprimer un caractère par la suite. دونك هذا انشيلمون ديجا قريتو ولكن خاصنا نتعمقوا فيه اون ديتاي علاش حيت فيه 35% افيك لا جيني جينيتيك. دونك هاد لا جيني جينيتيك كاين اللي كيعتبرها شي حاجه سهله ولكن دابخي لو كاد ريفيرونسيال راه تعمقوا فيه شويه. قال لك خاصك تدوي على واحد السورت ليتود ديال واحد لا بكتيري كتسمى لاغروباكتيريوم tumefaciens. هذه واحد البكتيري كي باثوجين كي توش كي سو تروف دون لو سول عندها واحد سورت دونفلوب كونستيتي دو غرام نيجاتيف هادشي غنشرحو لكم هادشي قريناه في لافاك دونك ماشي مشكل. هاد الي باثوجين بور لي فيجيتو يعني كضر لي فيجيتو كي فا كوزي باغ اكزومبل دي سورت دو دي زيليمون يعني كي سورون نيفاست بور هذاك ليتر فيفون كي ليسبيس فيجيتال اللي هي لا بلونط. دونك كنعرفو لونشينمون كيفاش كيوقع داكشي كيفاش كتوقع هذيك لا sécrétion ديال لوكسين هو واحد الفاكتور دو كرواسونس qui va augmenter le nombre ou bien la multiplication anarchique ديال هذيك لي سيلول ديال لا بلون باش تعطينا واحد لافورماسيون يعني كتبان لينا ماشي نورمال ديال هذاك الفيجيتال يعني ما خاصوش يكبر بهذيك لا فاصون كيكبر ديفورمي. والاخر هادشي غنفهموه وغنعرفوا كيفاش وغندويو على لا جيني جينيتيك دون فاصون جينيرال وغندويو على واحد الفينومين اللي كنتعمقوا فيه بزاف هو لا ترانسجينيز يعني كيفاش كنديروا لا ترانسميسيون ديال واحد البارتي ديال لا دي ان اللي هو الجين من واحد لا سيلول دونوز فيغ ان سيلول ريسيفوز سي كلير. دونك هذه فيها بزاف وغندويو على لي دومين دونك تيلكو باغ اكزومبل لاغرونومي لاندستري وكتبوا لكم في كاد ريفيرونسيال يعني لي برودوي اندستريال باغ اكزومبل ديال لا ترانسجينيز ديال الانسولين هيومان وغندويو على لا سانتيز دي برودوي نيفاست او بيان توكسيك بالنسبه لي زانسيكت كنسميو لي زانسيكت les insecticides d'accord. دونك هادشي كامل خاصنا نفهمو ونعرفو كيفاش كيوقع. دونك هادشي اللي عنده علاقه بلا جيني جينيتيك بلا ما يتهاونش فيها خاصنا نعرفو شنو هو البلاسميد لي كونستيتيون ديالو هادشي كامل اونطاميوه اون بريف ان شاء الله سيرتو في لي بي سي ام. دونك هادشي لي دو بارتي باينين قلناهم. دونك دابا لا ترانسميسيون دو لانفورماسيون جينيتيك او كور دو لا ريبرودكسيون سيكسويل هادشي ما غتلقاوش فيه دي ديفيكولتي غنديرو ليتود ديال الكاريوتيب نشوفوا les chromosomes qui les caractérisent نعرفوا la différence entre chromosomes sexuels et non sexuels اللي هو autosomique وغنقراو حتى l'étude ديال les anomalies chromosomiques selon la structure ou bien selon le nombre d'accord. donc كاينين des anomalies chromosomiques ça veut dire des maladies يعني héréditaires causées par exemple l'augmentation du nombre de chromosomes يقدروا يكونوا autosomiques بحال la trisomie 21 كيكونوا 3 types de chromosomes خاص يكونوا غير 2 كنلقاو 3 comme sorte d'exemple, qu'il y a des chromosomes qui ont des maladies héréditaires liées aux chromosomes sexuels, d'accord.
quelque sorte تيرنانو كلينفنتر هذاك الشيء غنطاميو بشويه بشويه ساهل خاصك تحفظ غير لا فورمول كروموزوميك وما تلقاش دي ديفيكولتي سي كلير دونك هاد لا بارتي عندها علاقه بلا جينيتيك هيومين حيت لا جينيتيك هيومين ليتود ديالها كنديروا ليتود par exemple pour savoir ou bien analyser l'origine d'une sorte par exemple d'une maladie héréditaire provenant d'une génération ancienne comme exemple d'accord. Les lois statistiques déjà نتوما عارفينهم هاد لي دو بارتي عندهم هاد لي دو بارتي عندهم 35% comme vous voyez هادي وهادي c'est la plus dominante donc les lois statistiques راه ديجا قريتوها عارفين بزاف لي نوسيون دونك غنديرو غير واحد بتي رابيل باش ما تخربقوش بزاف كيكونوا فيهم دو سورت دو بياج يعني بارفو كيخلطوا لك دو جين باغ اكزومبل واحد لي او سيكس واحد اوتوزوميك وكيدخلوا لكم يعني les 4 cas par exemple étudiés au cours de monohybridisme telle que sorte la codominance, gène létal, ainsi de suite. Finalement, génétique humaine, génétique population, génétique humaine, frère, comment déterminer ou bien savoir si la maladie est récessive ou bien dominante. Après, déterminer si la maladie est liée au sexe ou bien, ça veut dire gonozomale ou bien autosomique. يعني هادشي خاصكم عارفوا غنوريكم الميثود كيفاش تديروها وتعرف لو جينوتيب ديال هادوك لي زانديفيدو عطاك واحد الجينوتيب واحد الانديفيدو قال لك ديتيرميني لو جينوتيب ديالو خاصك تعرف اما يكون هوموزيغوت او بيان هيتيروزيغوت او بيان لي دو ساشون على حساب دونك لا جينيتيك دو بوبولاسيون فينالمون هذه فيها يعني ليتود دو كالكول كتحسب لا فريكونس اليليك ولا فريكونس جينوتيبيك ولكن على حساب لا قال لك اون فا ابليكي لا لوا دو هاردي وونبرغ اللي كيخدم مع واحد البوبولاسيون تيوريكمون كي ايديال وغنعرفوا علاش سميناها ايديال كنوليو نعتبروا بان لاليل ريسيسيف كنعتبروه هو كيو دومينو هو بي لو كا ديال جينوتيب يعني لاليل فريكونس جينوتيبيك كنديرو او كاري P au carré plus 2PQ plus Q au carré est égal à 1. En fait, si on va faire l'étude brièvement بالنسبة لهاد la partie ومن بعد غندويو على la variation يعني les facteurs de variation ديال هاد la population وفينالمون غندويو على les critères يعني qui caractérisent واحد l'espèce في هاد la population. هادشي اللي كاين في préparation ديال الكونكور طولت لا فيديو ولكن خاصك تكابتي او ماكسيموم هادشي هاد الوقيته اللي حنا باقي ما درنا والو باقي ما بديناش حاول تريفيزي غير داكشي الاولاني وخدم عليه شويه دي زيكزامبل ديكزامان راه كاينين بارتو ماشي ضروري تكون عندك يعني لي ريبونس خدم بلوجيك وما غتلقاش مشكل سي كلير بالنسبه لهاداك الشيء اللي بقى غنخدمو ان شاء الله وما يكون افضل ميرسي بور فوتر اتونسيون و لا بروشين